السلام عليكم، بونجور تو الموند. اقتراحي لكم اليوم طبق ديال الدجاج او الدجاجه في الفران بواحد التوابل خاصه اللي كتعطيها واحد المذاق رائع جدا. والدجاج في حد ذاته مقدم او مقطع بواحد الطريقه خاصه ايضا معترف عليها ب الى بغينا نديروا الترجمه العربيه الدجاج الضفدعي او لا دجاج على شكل ضفدع. Alors aujourd'hui, je vous propose un plat de poulet, un poulet au four avec des épices et des herbes aromatiques spéciales qui lui donnent un goût vraiment très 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 bon. Et pour le poulet, aujourd'hui, je vous propose un poulet crapaudine avec une découpe à la crapaudine. طبيعة الحال غنحتاجو للطبق ديالنا اليوم دجاجة. Bien sûr, pour notre plat d'aujourd'hui, on va avoir besoin d'un poulet. بالنسبة للطريقة ديال التقطاع اللي كلمتكم عليها، غناخدو الدجاجة ديالنا، غادي نقطعوها من الجهة ديال الظهر، أي العمود الفقري إلا بغينا نقولو ديالها، غادي سواء بسكين يكون ماضي أو لا بواحد المقص الخاص بالدجاج، غادي نقطعو في الجنب، في كل جنب ديال العمود الفقري باش نحيدو يعني على الطول ديالو. غندخلو الموس وغادي نقطعوه في الجنب ديالو ونقطعو في الجنب الاخر ونفتحو هكذا الدجاجة من جهة الظهر ديالها بطبيعة الحال. Alors pour la découpe à la crapaudine, on va prendre notre poulet. On va prendre un couteau bien aiguisé ou des ciseaux à volaille et on va découper notre poulet du côté du dos ou de la colonne vertébrale. On va en fait faire deux incisions ou deux découpes des deux côtés de la colonne vertébrale pour couper en même temps le poulet en deux et garder la colonne vertébrale tout entière. Bien sûr, la découpe se fait du côté du dos du poulet, comme vous voyez sur la vidéo. طبيعة الحال هذاك العمود اللي غادي نحيدوه ولا العمود الفقري ديال الدجاجة اللي غادي نحيدوه تقدروا تحتفظوا به باش تصاوبوا به واحد المرق، مرق الدجاج او لا شي حساء او شوربة. وبالنسبة للدجاج فاش تحلوها تقدروا تخليوها هكذا او لا تجمعوا لها الرجيلات ديالها. انا هنا غنجمع لها الرجيلات بواحد الخيط غذائي. Donc pour les restes qu'on a enlevés du poulet, vous pouvez les utiliser pour préparer un bouillon ou une soupe. Quant à la découpe, vous pouvez laisser le poulet tel que ou lui attacher les cuisses, comme je vais le faire ici maintenant, avec du fil alimentaire. وبالنسبه للتوابل غنحتاجو لخمسة معالق كبار ديال زيت الزيتون، مليحه، بزار، شويه الحار، غنحتاجو العصير ديال نصف حامضه، جوج دريسات ديال الثومه، واحد البصله مقطعه اولا مشلده شرائح طويله، معلقه كبيره ديال الزعتر، معلقه كبيره ديال الازير، وواحد الرشه خفيفه ديال البهارات الخمس. البهارات الخمس اللي هي عباره عن خليط ديال البزار الابيض، البزار الاسود، البزار الاخضر، البزار الوردي، وحبوب القزبر او الكبابه. بعض المرات كتكون معاهم حبوب القزبر وبعض المرات الكبابه. Alors donc on va avoir également besoin de 5 cuillères à soupe d'huile d'olive, sel, poivre, du piment, le jus d'un demi citron, deux gousses d'ail, un oignon, une cuillère à soupe d'origan, une cuillère à soupe de romarin. Et à la fin, on va avoir besoin d'une petite touche des 5B. Alors les 5B, ce n'est autre que le poivre blanc, poivre noir, poivre vert, poivre rose. Et des fois, c'est le poivre de Jamaïque, des fois, c'est les graines de coriandre. غناخذ واحد الزلافه وغنوضعوا فيها زيت الزيتون، غنوضعوا فيها جميع المكونات اللي ذكرتهم سابقا، وغنخليو الرشه ديال البهارات الخمس حتى الاخر وحتى المليحه حتى الاخر. غادي نخلطوا فيها جميع المكونات وغادي نبداو نلبسوا بهم الدجاج اللي عندنا ونحاولوا ندخلوا هاد الماريناد او هاد
هذا الخليط هذا ندخلوه حتى من ما بين ما بين الجلد هذا الدجاج واللحم ديالو، ندخلوه مزيان ونخليو الدجاجه ديالنا على جنب. الا كان عندكم الوقت من الاحسن غتخليوها تشرب مزيان هاد المكونات على الاقل واحد ساعتين في التلاجة. و الى ما كانش عندكم وقت تقدروا مباشره تطيبوها، ما كاين حتى شي اشكال، غادي تجي لذيذه واخا هكاك. دونك فوالا، اون برو ان بول اون ي ميت تو لي زانغريديون ا بار لونيون لو سيل اي لي بو اي لي 5 بي. ابري اون مارين ou on induit, on badigeonne tout le poulet en crapaudine qu'on a coupé en crapaudine par ce mélange. Et on essaye de bien faire rentrer cette marinade même entre la peau et la chair du poulet. Si vous avez le temps, vous laissez votre poulet mariner pour une durée pas moins de 2 heures. Si vous n'avez pas le temps, vous pouvez tout de même cuire votre poulet tout de suite, il n'y a pas de souci. غادي نضيف شرائح البصل في الجناب ديال البلا اللي عندي او لا ديال الاناء اللي عندي، وغادي نضيف واحد ربع كاس ديال الماء، يعني ما يعادل تقريبا واحد 5 د المعالق كبار ديال الماء. دونك فوالا جو في ديبوزي دون لو دون لو دون مون مول لي لونيون او لي ترانش دونيون. انسويت جو في اجوتي ليكيفالون دان كار دو فير دو بيتي فير دو او 5 كويره سوب دو. غادي ندير رشه ديال الملح اللي عندي، وغادي ندير الرشه ديال البهارات الخمس. دونك جو في سالي او دسو اي ان بيتي كو دو مولان بور لي 5 بي. انسويت جو في ميتر مون بولي ا كوير دان ان فور بري شوفي ا 180 بوندون 45 مينوت. سي لو بولي اي لو بوكو بلو غرو سا بورا بروندر ان بو بلوس دو طون. من بعد غادي ندير رشه خفيفه ديال الملح، رشه خفيفه كيف قلت لكم ديال البهارات الخمس. غندخل الدجاج ديالي يطيب في الفران اللي سخنته على 180 درجه درجه حراره متوسطه، يطيب للمده ديال واحد 45 دقيقه. وبطبيعه الحال الا كان الدجاج اكبر او لا دجاج كبيره، الدجاجه كبيره عندنا غتاخذ لنا كثر ديال الوقت. ملي يطيب لنا الدجاج غادي نطفيو على الفران ديالنا، وغنخليو الدجاج يرتاح في وسط منه واحد 10 حتى 15 دقيقه عاد ونقدموه. Donc après cuisson, on va laisser notre poulet dans le four éteint pendant 10 à 15 minutes, le temps qu'il se repose, il sera meilleur à déguster. Mon poulet crapaudine est prêt. J'espère que vous avez apprécié la recette. J'espère retrouver vos likes, vos commentaires et je vous dis à très bientôt. الدجاج ديالي مقطع بطريقة الضفدع أو الدجاج الضفدعي ديالي وجد. نتمنى أن الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم وأنكم ما تردوش أنكم تجربوها. ما تنسوش تشاركوا في القناة، تفعلوا الجرس إذا كنتوا أول مرة كتشوفوا هالفيديو، وما تنسونيش بتعليقكم وبلايكاتكم. نتمنى أن الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم. ما بقى لي غير نقولكم تبقوا على خير.